فيسبوك انا غير حاجة وحده، تخرج السمية ويخرج مع الاتهام، خاص التحقيق، واللي متضرر يمشي للقضاء. شوف العالم ديال الفيسبوك والعالم ديال les sites والمواقع و les pages وداك الشيء، هذاك عالم بوحدو عندهم مالي. لا حيت السي عادل ما عمر خرج بهذا الشيء بهذا الشكل ب les détails وبالاسماء وبكذا، وهذا شحال خدا وهذا شحال خدا وهذا شنو دار وهذا شنو دار. انا كنظن اليوم الصباح كانت خاص تحط مذكره عند. لا وكنشوف باقي مازال كنشوف باقي لا المنخرط كلشي ساكت. لا المنخرطين ما كيخرجوش يهضروا فيها، كلشي ساكت، حيت كلشي في حين ان كلشي خصو اليوم كلشي خصو يكون اليوم واقف على هادشي هذا باش يعرفوا الرجاء اش كيوقع فيها. ملي كتقول لي انا نسولك سؤال، دابا هاد المنخرطين عارفين هادشي ما عارفينوش؟ راه كاين اللي داخل بهادشي ياك مزيان، خا كاينين منخرطين niveau طالع وداكشي، ولكن السؤال ملي وقع داكشي البارح فين هما المنخرطين اللي صبحوا بانوا دارك شي حاجة، داروا غنديروا اجتماع، نديروا شي بلاغ، غادي نفتحوا تحقيق، غنمشيو ندعيو، غنمشيو ديال الصورة راجا، شفت كلشي جامع وطاوي ودار بالطم وداخل سوق راسو. هذا هو اللي ما عجبنيش انا، هذا هو اللي ما عجبنيش وهو اللي ضرني. علاش؟ ملي يكون مشكل بحال هكا خصنا نوقفوا عليه، وهذا راه مشكل خطير. ملي تقول لي انا كنجيب لعاب كنخلص ليه l'hôtel ب 2000 درهم، 60000 درهم في الشهر، وهو شاد appartement كدير soi-disant حتى 20000 درهم في الكرا، يعني 40000 درهم فين كتمشي؟ شكون كيديها؟ هذا غير حاله من الحالات. ملي تقول لي انا كنجيب لعاب باش نضرب في ال litige ناخذ انا ما نقدرش نهضر على هذا الشيء السي محمد، اسمح لي. انا ما نقدرش نهضر على هذا الشيء انا ما عرفتوش واش صحيح ولا صحيح. قلت لك انا قلت لك كنقول يعني هاد الناس هاد المنخرطين خصهم يجيو يفتحوا تحقيق في هذا الشيء. انا ما كنقولش لك انا هذا الشيء راه كاين ولا ما كاينش، انا الناس ما كنعرفهمش ولا ما كنتهم حتى شي واحد، ولكن نجي ندير تحقيق في هذا الشيء. اسمع، انا ما نروجش للتخربيق، انا ما حد هذا الشيء ماشي ما كنروجش عادي. افهمني، حيت كاينين الناس اللي كيبغيو يديروا بحال هكا باش الناس اخرين يعاودوا ياخذوا، والناس اخرين يديروا بالباله، والناس اخرين يهضروا. non، هادشي شنو خصو؟ هادشي اللي واقع خصو الامن، خصو البوليس، خص تفتح شكاية، ماشي شكاية من المكتب، شكاية من المخارطين، شكاية كلهم خصهم يفتحوا تحقيق. اللي كرشو خاوية يخرج يبين لينا سالينا، حيت هادشي شي مداخل في شي مع شي مع هادشي كبير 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 كبير، هادشي داخل فيه والمتضرر فيه هو الرجاء، هو الناس اللي هما honnêtes في الرجاء، هما اللي كيمشيو. يعني الصورة ملي كدير الصورة ديال الرجاء كيضروا كلشي، حيت ملي كنقولوا المنخرطين حنا كنجمعوا كلشي. or المنخرطين فيهم ناس شرفاء، فيهم ناس niveau عالي، فيهم ناس مؤدبين، فيهم ناس مخلقين، فيهم وفيهم وفيهم الشريحة الاخرى اللي هي كتستافد واللي هي ما عندها اخلاق، ما عندها ذمه، ما عندها مبادئ، ما عندها حتى شي حاجة. يعني باش ما نخلطوش. اليوم كنهضروا على اشياء خطيرة وبحال ما وقع حتى شي حاجة، مبردين، فهمتي؟ بحال ما لا، بالنسبة لي انا ما كنقول ما كنتهم حتى شي واحد، انا غير كنقول هادشي اللي خرج الى هادو اللي تجبدوا الاسماء ديالهم متضررين من حقهم يمشيو يدعوا هاد الناس اللي جبدوا الاسماء ديالهم، وهادو خصهم يتعاقبوا الا كيشهروا بهم. الا هادشي بصح راه هاد الناس اللي داروا هاد الاشياء وهاد الجرائم في حق الرجاء راه خصهم يتعاقبوا. انت دابا انت كتهضر على هادوك الناس، حنا كنهضروا على الرجاء، حيت راه هادشي تجبد فيه مكتبه الرجاء. راه كنهضر على الرجاء. اول واحد خصو يدير يفتح تحقيق في هادشي والرجاء مع الرئيس ديالها. ثاني منخرطين، المنخرطين l'affaire ما فيهاش الوداد، ما غيديروا والو، غيخليوها. ما فيها الوداد غتنوض القيامة، وفيها الجامعة ما فيهاش الجامعة، ما فيهاش القجع مع الدنياني، بيناتنا حنا الدنياني. وفين normalement الصباح يا كاينين المحامين، محامين موجودين ياك، موجودين وكيتجمعوا وبينوا لينا، خرجوا بينوا لينا حنة يديكم، وهذا الشيء راه كيمس الصورة ديال الرجاء والكيان ديال الرجاء وداك الشيء. ما شفت والو. شوف راه كاينين حتى بعض المنخرطين هنا، حيت الا ما دار والو في هذا الشيء راه غيزكي وغيكثر هذا الشيء. زعما تخرج هذا الشيء وما يدير حتى شي واحد شي حاجة تبقى عادي، صافي اللي بغى يدير شي حاجة يديرها، فهمتي؟ كتولي مباح انك دير اي حاجة في الرجاء وما كاينش اللي يهضر معاك، وما يمكنش. انا راه ما يمكنش دابا بحال ما عرفت اخا والله، ما زعما هادشي خطير جدا. انا كنظن بان هاد الناس انا ما نهضرش عليهم في الاصل، لان هادشي ديالهم بيناتهم، هذا واحد العالم اخر، هذا اللي خص يهضر عليه هو الرجاء والمؤسسة الرجاء. خاص يتفتح تحقيق، خاص دار شكاية النيابة العامة. خويا اجي ليا لهنا، جلس. كيفاش، علاش، معاش. وتا دوك الناس اللي نهار حنا كنهضروا كيقولوا كتهاجموا الرجاء وكديروا. لا لا. نجيو اليوم انتم، اجيو انتم هضروا، شكون كلشي ساكت. انتم هضروا اليوم، انتم رجاويين كتغيروا على الرجاء، كتموتوا على الرجاء. يلا وريونا حنا تيديكم في هذا الشيء هذا اللي واقع، وقولوا لنا شنو كاين، باش ماشي نهار حنا كنهضروا وكنقولوا الحقيقة وكنقولوا راه المشكل الرجاء راه في المحيط ديالها، في البيت ديالها. لا انتم كتحاربوا الرجاء، لا انتم باغيين ديروا للرجاء. واليوم انتم ياك انتم رجاويين، حنا ماشي رجاويين اسيدي، انتم اللي رجاويين وعندكم الصفة ديال الرجاء وعندكم الصفة ديال الترجاويت. يلا وحلوا هاد المشاكل هادي وقولوا لنا شنو واقع، وشرحوا للناس، شرحوا الراي العام شنو هاد المشاكل، واش هادشي صحيح ماشي صحيح. ملي نتكلموا على الرجاء معنا، الرجاء معنا، حنا درنا على قيام هنا باش نشجعوا الجمهور وباش كذا، باش الناس باش انها تساهم وتنخرط وتعاون الفريق ديالها في واحد الازمة مرحليه. واليوم نسمع بان الفلوس ديال الرجاء معنا تفرقات، ما يمكنش، ما يمكنش. اسمح لي، واش انا كنجي باش ان نتكلم على واحد المبادرة هذه بهذا الشكل؟ هذه؟ شوف عادي، انا ما كنقولش واش صحيح ولا، انا كنقول كنسمع. حيت كاين بزاف ديال كنقول كنسمع، وواحد يقول لك انا خديت فيها 10 المليون، انا خديت 10 المليون، يا هو يمشي للحبس يا هذوك اللي فرقوا يمشيو للحبس، واحد فيهم. لا واحد. شكونوا واضحين، حيت ما يجيش واحد يقول لي انا عجبني، قال لك انا خديت. قال لك انا خديت 10 المليون. الا كنتي انت كتفتري على الناس، تكون في المانيا، تكون في الانجليز، تكون في مكسي، خصك تمشي للحبس. شوف. الا كانوا الاخرين فعلا شدوا الفلوس وفرقوهم، اسمح لي، واحد فيهم خصو يتعاقب بالحبس باي القانون راه كاين. المهم ان تطبق العقوبه، حيت ما يمكنش مبادرة الرجاويين عطاو فيها والرجاويين ساهموا فيها بالقليل ولا بالكثير ولا كذا، وتجي اليوم تسمع بان ديك الفلوس ما مشاتش للخزينه ديال الرجاء، مشات لجوايه اخرى ولا استافدوا من الناس. باي حق؟ شنو صفة عندهم هادو تيستافدوا من اللعابه؟ شنو هما واللعابه ما مخلصينش وانتم تفرقوا الفلوس؟ لا، اللي خطير هو ان شوف ال niveau دابا، هما عارفين الجمهور ديال الرجاء دغيا تغمق عليه، دغيا تقول شي حاجة كيتيقك. شوف ال niveau، ولاو كيديروا les pages ويديروا داك الشيء باش يسرحوا عباد الله. يتزايدوا. يتزايدوا، وهاد ال page وهاد ال page وهاد ال page، ويديروا les lives وكذا. عارفين الناس غتقول لهم جوج كلمات غيتبعوك. اليوم تقول لهم هذا كذاب، مشاو كذاب، هذاك راه بزناس، مشاو بزناس. ما كاينش le raisonnement اللي بالعقل، لا، حيت كاينه نظرية المؤامره، وهذا مشكل كبير ان بنادم عارف défaut ديالك، وهذا خطير. كنشوفوا راه كاينين des pages ديال الرجاء اللي كيسرحوا الناس اصاحبي، يبقى يجي يبقى يغمق عليك، حكا حنايا ما داروش لينا، لا غيعطيونا، لا عطاونا، لا ما داروش لينا، اجي نشوفوا. صاحبي زعما ها اولي ما معاهم. حنا شوف هذا الشيء حنا قلناه وهضرنا فيه، ولكن حنا فاش كنقولوه اقول لك لا، انت ضدنا، انت مع الاخرين، انت. ولكن كيفاش كيقولوها هما بيناتهم كيبغيو يجمعوها، فهمتي؟ هذيك اللعيبة لا وما نخرجوش بينا. ها هي دابا الفرشة تلقي مني. كلشي خارج. دابا ماشي السريح، دابا الفرشة. دابا بينا على البراعه ديالكم وراو لينا القانون. القانون هو الفاصل، ما يمكنش لشي واحد يجي يتهم شي واحد. فابور هاكا. فابور خويا، غتهمني الحبس، ساليله، ما عندكش الحجة الحبس. واي واحد تمس الاسم ديالو، راه واحد من هادو اللي تجبد السميت ديالو شفتو جامع وطاوي، ها هو كتبها، هو دار كتاب ديال الراجا، هو يا فين ما نخرجوا نلقاو كيهضر بسميت الراجا وتجبدات السمية ديالو. مش نتوما كتب حتى سطر، اربع سطر ما كتبوش، بحال ما كاين والو هذيك اللعيبه، فهمتي؟ كم اشياء تركناها قضينا. قضينا بتركها، هي هذه. وفينا الشريف، حنا الصحافة وحنا الاعلام وحنا ونعرفوا نسمعوا لعباد الله ونجيو نكتبوا موراهم ونعرفوا. السمية ديالك اخويا تجبدات، واش ثلاثة الكلمات ما كتبتيهمش فين؟ لا. هو اللي كان مورا البادرة ديال الرجاء تجمعنا ولا الرجاء معانا. خرجوا وشرحوا، قول انا غندعي عباد الله، غير بين لينا على كاين والو. المال خير فيما اختاره الله.